بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، شلونكم بنات؟ شو اخباركم؟ عساكم طيبين. طبعا اليوم فلوق جديد. خلينا نصلي على النبي قبل لا نبدأ المقطع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مثل ما تشوفون يا بنات هنا حبيت أراويكم شو الدجاج على التنور الطين. مثل ما تشوفون هاي كانت النتيجة بعد الشوي. خليكم ويانا بالمقطع، مشاهدة ممتعة. أهلا وسهلا بالجميع. لا تنسوا اللايك والاشتراك فضلا وليس أمرا. مثل ما تشوفون يا بنات حبيت أزينها بالبصل الشوي والطماطة الشوي، أيضا شويتهم على تنور الطين بهاي الطريقة. سهمكم العافية. يا بنات بهاي الطريقة شيشنا الطماطة، أيضا نحطها ويا الدجاجة بالتنور الطين بهاي الطريقة. مثل ما تشوفون خليت بالبداية راس بصل وبعدين خليت الطماطة. مثل ما تشوفون يا بنات هنا خليها قبل الدجاجة، صارت قبل من نخلي الطماطة، لأن الطماطة على أي قل نار هادئة تستوي. هنا أيضا هم خلينا بصل، طبعا هنا كبد الدجاج هم شويناه، هم ضفنا عليه طماطة مثل ما تشوفون بهاي الطريقة يا بنات. أتمنى لا تنسون اللايك والاشتراك فضلا وليس أمرا. مثل ما تشوفون يا بنات بهاي الطريقة نزلنا الدجاجة بالتنور على نار هادئة طبعا، وحبيت هم مثل ما شفتوا بالمقطع نشوي طماطة وبصل ونغطيه بهاي الطريقة. خلوه لمدة 10 دقايق تقريبا، وبعدين أجي أشوف الدجاجة. طبعا هنا هاي النتيجة بعد مدة 10 دقايق تقريبا يا بنات. سهمكم العافية، خليكم وياي لنهاية المقطع. تعالوا خلنا ناخذكم شوية جولة بالحديقة يا بنات. أجواء جميلة، مشاهدة ممتعة. خليكم وياي.